ازيكم عاملين ايه؟ ازيك يا عمو فكيه؟ عمو فكيه، انت مين يا بنتي؟ انا ماهي. ماهي؟ هي دي بنتك يا سوسو؟ ايوه يا ابني مالها؟ حبيبتي يا مامي. مامي؟ انت متأكدة ان دي بنتك؟ ايوه بنتي ماهي. هو ده العريس يا مامي؟ هو ده العريس يا بنت حلو. الله يخرب بيتك وبيت سنينك السود. حلو يا بنت؟ هي دي بنتك؟ جمر يا مامي جمر. هي دي رضع منك؟ ايوه يا بنتي دي ماهي دي. ده ايه؟ مالها؟ دي جميله القمر اهي. زي القمر اهي. يا حبيبي انت ساكت ليه كده؟ هي دي الكنافة ام قشطة؟ ايوه. هو ده بقى. صاحبك ماله ساكت كده؟ لا ما هو انبهر طبعا. بسم الله ما شاء الله انبهر. طبعا عنده حق ينبهر. ايوه. انت ماسك قلبك كده ليه يا نظير؟ يا نظير. نعم يا فكيه. مالك يالا في ايه؟ حاسس بايه؟ حاسس انا تقريبا كده جالي جلطه هنا فكيه. الله يخرب بيتك وبيت اهلك. جالي جبت جلطة جلطة. للولد. الله يخرب بيتك انت وبيت مجايبك السودة. انت مش كنت بتقول لي كنافة ومهلبية بالزبيب؟ كنافه؟ ده احنا دخلنا الفرن يا فكيه من زمان. خلاص انت دلوقتي عليك وعلى اللي جابك. انا مش قادر احرك ايدي ورجلي يا فكيه. ايه يا ولا مالك يا ولا؟ انا نفسي اضربها 100 قلم على وشها ووش اللي جابها يا يا فكيه. ولا مالك يا ولا؟ انت قلقتني عليك يا ولا. مالي الله يخرب بيتك وبيت مجايبك السودة. ايه انت جالك شلل ولا ايه؟ شلل؟ جبته دلوقتي شلل. انا نفسي دلوقتي اكلك قلم واكلها شبشب على وشها. هي ماشي. مامي هي مين اللي بتقول يا مامي؟ خلاص خلاص انت وبنتك. ده سوكك هترحم يا فكيه. يا سوسو خلاص. سوكك. الله يخرب بيتك وبيت اهلك. هو ايه يا بنت اللي انت التلطيخ اللي انت عاملاه في وشك ده؟ حلو يا عمو. وحلو ايه عليك وعلى اللي جابك؟ ده انت اللي يشوفك ده انا فكرتك يا بنت عامله نمره في بلياتشو في السيرك. بلياتشو ايه يا ابني؟ انت ما بتفهمش في الميك اب. ده ميك اب ارتست اغلى حاجه. ارتست ايه وبارتست ايه؟ الله يخرب عليك عيطتها. بعرفتكم السودا. الولد انا جايب له قلت له جايب لك عروسه بالمنظر ده. في الميك اب يا ابني ده ميك اب ارتست. هي دي كنافه ام قشطه؟ ايوه. هي دي المهلبيه مالها بالزبيب؟ زي القمر اهي. والله هي ده ما حاجه بتفهموش في الجمال باين عليك. حاجه ايه ده عامله لبخ في وشها ولا عامله ايه؟ بقول لك ميك اب ايه يا بنت انت بتطلعي لسانك كده ليه يا بنت؟ ايه يا بنت؟ البنت دي مالها؟ بتحبك يا ابني مالها؟ حب ايه ده؟ انا مبسوطه بيك. همه ايه عليك وعلى اللي جابك؟ ام العروسه اللي انت جايبها دي زي اللي فاتهم؟ زي اللي فاتهم؟ ده على اساس انت مش فقر يعني؟ هو انا اللي فقر برضه؟ جايز يعني يكون انت يعني واحده كان ابوها اوراتي والتانيه مش عارفه ابوها كان ايه ما هو وحاجه ما يعلم بقى انت ربنا. اللي نيتك ما يعلم بالله ربنا. انت اللي نيتك ما يعلم بالله ربنا. المهم العروسه حلوه. لا ده صاروخ حتى هتشوف امها دلوقتي. امها انا مالي ومال امها، المهم هي. ما هو يا اللي اقفل القدر على فمها تطلع البت لامها. انت مش عارف الكلام ده يعني خير. بقول لك انا جاي معاك على ضمانتك. انا جايب لك عروسه بيرفكت. ده ايه القمر والصاروخ ده يا فكيه؟ ايه رايك؟ ايه رايي؟ ده انت اخويا عشان تعرف انا بعزك قد ايه ومعزتك عندي. ده قمر. ده انا جايب لك هديه ده مهلبيه بالزبيب. انت شايف كده؟ ده انا شايف اكتر من كده. ايه رايك؟ رايي ده انت طلعت اخويا صاحبي فعلا واخويا. خلي بالك ده الناس دي ونعم الناس. ده نعم الناس. ده انت طلعت ايه؟ ده انت مخبي كل ده فين يا فكيه؟ كل ده مخبي فين؟ ده اقل حاجه عندي. بس دي صاروخ مكرر يا ابني. صاروخ ومهلبيه كده يا فكيه. ده عسل على ده انا هرقص ده مرضى فراوله. هرقص من الحلاوه اللي انا شفتها دي يا فكيه. ايه رايك؟ رايي ده اقول ايه؟ كنافه مليانه قشطه. لسه تقيل ورا. لسه تقيل. ده انت بهرتني والله لا فجأة. انا كنظيم انبهرت. ده انت لسه انبهرت. الانبهار لسه جاي ورا. لسه كمان. لسه هتدعي لي. ده انا هدعي لك كل شويه ربنا يديك يا فكيه. حبيبي ربنا يديك يا فكيه على المجايب الحلوه دي. ام العروسه. ايوه ام العروسه. ده ايه ده؟ انا هدعي لك. امال لما ام العروسه كنافه ومليانه قشطه، امال العروسه بقى تبقى ايه؟ ده لسه مفاجاه. تبقى ايه يا فكيه؟ هتبهرني. هفاجئك. ده انت مجايبك كلها عسل. والله لا فاجئك. عسل ابيض محطوط على جميع الحلويات. تخيل بقى امها بالشكل اللي انت شفته والرقه دي. امال العروسه ايه بقى؟ العروسه ايه يا فكيه؟ هاي يا جماعه معلش اتاخرت عليكم يا حبايبي. لا ولا يهمك يا طنط ربنا يخليك. الله يخليك حضرتك. سنة بلاش طنط دي يا حبيبي. قلنا خليها سوسو بقى. ماشي يا سوسو ربنا يخليك. ربنا يخليك يا حبيبي. انا مش كبيره قوي. الله يخليك يا بابا. انا متجوزه اصلا. الله يخليك حبيبي. هو في ايه؟ معلش ماله ده بابا؟ سلامة اهلك هتكسفنا عند العالم. هو ماله يا حبيبي في ايه؟ صح؟ لا مفيش حاجه بس يا طنط. هو بس بتقولي حضرتك متجوزه ايه؟ انا متجوزه 14 سنه. ده فكيه ده اخويا. اخويا. بس الله يخرب بيك هتكسفنا. اخويا. انت مالك يا حبيبي في ايه؟ ماله يا بابا في صاحبك ده؟ مرحب بحضرتك. ماشي بس مش للدرجات دي كده. ده عينه هتطلع من وشه مش معقول. الله يخرب عقلك وبيت سبابك ما تصدقش كده. ده عينيه هتطلع من ده. ماله يا بابا ده؟
ماهي وسوسو، هو احنا جينا فين؟ في نادي الجزيرة ولا النادي الأهلي هنا؟ انت تعرف الناس دي منين يا فكيه؟ دي اقل حاجه انا ممكن اقدمها لك. ده انت يا فكيه ما تعرفش الا سوكة بتاعت الحوا مش عارفة بتاعت ايه، انما الناس دي ده كنافة. ده خلي بالك، ده نعرف كنافة. اكتر من كده كمان عشان تعرف ان انت كمان؟ اه يا ريتني كنت جيت معاك من زمان يا فكيه. ازيكم عاملين ايه؟ ازيك عمو فكيه؟ عمو فكيه، انت مين يا بنتي؟ انا ماهي. هي دي بنتك يا سوسو؟ ايوه يا مامي. حبيبتي يا مامي. مامي؟ اه انت متاكده ان دي بنتك؟ ايوه بنتي ماهي. هو ده العريس يا مامي؟ هو ده العريس. يا بنت حلو. الله يخرب بيتك وبيت سنينك السود. حلو يا بنت. هي دي بنتك؟ جمر يا مامي جمر. ايوه يا حبيبي. هي دي رضع منك؟ ايوه يا بنتي دي ماهي دي. ده ايه؟ مالها؟ دي جميله وقمره اهي، زي القمر اهي. يا حبيبي انت ساكت ليه كده؟ هي دي الكنافه ام قشطه؟ ايوه. هو ده اللي بقى. صاحبك ماله ساكت كده؟ لا ما هو انبهر منبهر. طبعا. بسم الله ما شاء الله انبهر. طبعا عنده حق ينبهر. ايوه. إيه؟ انت ماسك قلبك كده ليه يا نظير؟ يا نظير نعم يا فكيه. مالك يالا، في ايه؟ حاسس بايه؟ حاسس انا تقريبا كده جالي جلطة هنا يا فكيه. الله يخرب بيتك وبيت اهلك. جالي جبت جلطه جلطة. للولد. الله يخرب بيتك انت وبيت مجايبك السودة. انت مش كنت بتقول لي كنافه ومهلبيه بالزبيب؟ كنافة؟ ده احنا دخلنا الفرن يا فكيه من زمان. خلاص انت دلوقتي عليك وعلى اللي جابك. انا مش قادر احرك ايدي ورجلي يا فكيه. ايه يا ولا مالك يا ولا؟ انا نفسي اضربها 100 قلم على وشها ووش اللي جابها يا يا فكيه. ولا مالك يا ولا؟ انت قلقتني عليك يا ولا. مالي؟ الله يخرب بيتك وبيت مجايبك السودة. ايه انت جالك شلل ولا ايه؟ شلل؟ جبته للواد شلل انا رباعي. نفسي دلوقتي اكلك قلم واكلها شبشب على وشها. هي ماشي. ايه يا مامي؟ مامي؟ هي مين اللي بتقول يا مامي؟ خلاص خلاص انت وبنتك. ده سوكك هترحم يا فكيه. يا سوسو خلاص. سوكك. الله يخرب بيتك وبيت اهلك. هو ايه يا بنت اللي انت التلطيخ اللي انت عاملاه في وشك ده؟ حلو يا عمو. وحلو ايه عليك وعلى اللي جابك؟ ده انت اللي يشوفك ده انا فكرتك يا بنت عامله نمره في بلياتشو في السيرك. بلياتشو ايه يا ابني؟ انت ما بتفهمش في الميك اب، ده ميك اب ارتست اغلى حاجه. ارتست ايه وبارتست ايه؟ الله يخرب حرام عليك وبيت عيطتها. معرفتكم السوداء. معلش. الولد انا جايب له قلت له جايب لك عروسه بالمنظر بتفهموا ده. في الميك اب يا ابني، ده ميك اب ارتست. هي دي الكنافه ام قشطه؟ أيوة. هي دي المهلبيه مالها بالزبيب؟ زي القمر اهي. والله هي ده ما حاجه بتفهموش في الجمال باين عليك. حاجه ايه ده عامله لبخ في وشها ولا عامله ايه؟ بقول لك ميك اب ايه يا بنت انت ارتست. بتطلعي لي لسانك كده ليه يا بنت؟ ايه يا بنت؟ البنت دي مالها؟ بتحبك يا ابني مالها؟ حب ايه ده؟ انا مبسوطه بيك. ده انا هيبقى همه ايه عليك وعلى اللي جابك؟